هي غواصة تجسس سوفيتية. هي جوهرة هي المدينة، كلف بناءها 870 مليون يورو. سفينة ريكمر ريكمرز واحدة من أقدم السفن الشراعية الموجودة لحد اليوم. قناة الإلب تونيل هي اللي بتربط طرفين نهر الإلب بمدينة هامبورغ، انبنت عام 1911. مرحبا فيكم بيوم جديد وبحلقة جديدة. اليوم بدي أخذكم على ميناء هامبورغ ونستكشف مع بعض أحلى الأراني اللي ممكن الواحد يزورها إذا إجا على المدينة. وصلنا لأول محطة، لاندوسبوكن، محطة القطار. هاي حتكون أول محطة برحلتنا اليوم. رح نشوف هلأ منطقة الميناء بهامبورغ وأحلى الشغلات فيها. هي هون فوق هي المحطة في مكان تقدروا تطلوا منه على كل منطقة الميناء، بتقدروا تشوفوا المعالم الأساسية يعني للميناء، مثل الميناء التجاري على الناحية الثانية، السفن، المعارض. ومثل ما حكيت لكم بالفيديو الماضي، مشان سهولة التنقل بهامبورغ بتقدروا تشتروا تذكرة يومية سعرها 7 يورو و80 سنت. هي بتخولكم تطلعوا بكل وسائل المواصلات. طبعا شايفين الإطلالة من هون قديش حلوة. هون على طرف الميناء في سفينة كاب سان دييغو، كانت واحدة من أكبر سفن الشحن. هي تصنعت عام 1961 وكانت تنقل البضاعة بين أوروبا وأمريكا الجنوبية، خدمت لبداية التسعينات تقريبا. واليوم عاملينها متحف عن تاريخ النقل البحري، وأغلب معداتها لساتها بحالتها الأصلية. يمكن سعر تذكرتها 12 يورو للزيارة للي بحب يزورها. هنيك مكان متحف المينياتور اللي شفناه بالحلقة الأولى، وهذا المكان هو كورنيش هامبورغ. هلأ عم نمشي فيه. سفينة ريكمر ريكمرز هي واحدة من أقدم السفن الشراعية الموجودة بالعالم لحد اليوم، واللي ممكن زيارتها. تصنعت عام 1896 وفيها متحف عن السفن الشراعية. سعر تذكرته 7 يورو. كانت هي السفينة بتستخدم لنقل البضاعة بين ألمانيا ودول أمريكا اللاتينية، وطبعا بيتم ترميمها بشكل دوري مشان يحافظوا عليها، لأنه بترمز لعلاقة المدينة بالتجارة وبتاريخ الملاحة الشراعية طبعا. وممكن فيها نشوف كتير شغلات، يعني حتى ممكن نشوف الحياة على سطح هيك سفن كيف كان بهداك الزمن، خصوصا انه فيها كتير غرف لساتها محتفظة بشكل اصلي. يعني من غرف العناية بالمرضى، لحتى في غرف المراقبة والراديو، وفي الغرف اللي كان يسكن فيها القبطان كيف كان شكلها من جوا، المطبخ والأكل، طريقة الطبخ، حتى طريقة الاستحمام بهداك الزمن على سطح هيك سفن. لا هيكون عن قاعة الاجتماعات وغرف المونة. كانت ممتعة زيارة المتحف، بس بتوقع المتحف اللي حيجينا هلا بعد شوي لسه أحلى من هذا. وهلا نحن عند البوابة تبع المصاعد لقناة الإلب تونيل. قناة الإلب تونيل هي اللي بتربط طرفين نهر الإلب بمدينة هامبورغ، انبنت عام 1911. أكلت معهم تقريبا 10 سنين شغل، واليوم هي بتستخدم أكثر لحركة الدراجات والمشاة. بعض الأحيان بيطلع بهي المصاعد كمان سيارات. وبعد ترميم القناة حافظوا على الأبواب الخشبية اللي شايفين المصعد. نشوفوا هاي القناة من جوا، شوفوا العمق اللي نحن وصلنا له، يعني عميقة عميقة تحت المي. كانت تعتبر واحدة من أوائل القنوات تحت الماء، عمقها 25 متر وطولها 425 متر. كانت تستخدم لنقل البضاعة بين الطرفين، واستخدموا فيها آلات حفر تعتمد على ضغط الهواء، وكانت تعتبر بهداك الزمن يعني أعجوبة هندسية، ومشروع كتير كان ضخم. هلا طبعا بورجيكم بآخر القناة بنطلع من الطرف الثاني وبنطل من طرف الميناء على المدينة. وهذا المدخل اللي فتنا منه ونزلنا فيه تحت النهر وقطعنا المسافة. اليو 434 من طراز تانجو، هي غواصة تجسس سوفيتية. وهي المدخل تبعها. على فكرة صار لي 10 سنين عايش بهامبورغ، هي أول مرة بزورها. سعر تذكرتها 9 يورو. هي الغواصة تصنعت عام 1976، كانت تستخدم للتجسس.
طبعا بعد انهيار الاتحاد السوفيتي انحالت على التقاعد. بسنة 2002 اشترتها شركة ألمانية وعملتها متحف. وهي البوابات هي كانوا يقفلوا هاي الحلقة مشان إذا صار ثقب بالغواصة، بس المكان كتير ضيق. يعني شوفوا حجم البوابة كتير صغير، ما بعرف كيف يعني يتحملوا. بشكل عام هي صغيرة وطاقمها كان 84 شخص يقعدوا بالأشهر تحت المي. هي غرفة المجند المسؤول عن تخزين الوثائق السرية. هي غرفة الإطلاق، شايفين التوربيدات. غرفة القبطان. غرفة الطبيب تبع الغواصة. غرفة العناية بالمرضى. هي التواليتات والحمامات. يعني فيها كتير شغلات حلوة الواحد يشوفها. طبعا لساتها لحد اليوم محافظة على حالتها الأصلية، وبتعتبر واحدة من القلال كتير اللي بيقدر الواحد يزورهم لحد اليوم. وهيك خلصت جولتنا بهالغواصة. أنا برأيي بتستحق الزيارة للي بيهتم بهيك شي، بس بالنسبة لي كتير حلوة كانت، تجربة مميزة يعني. هلا طالعين جولة بحرية بالباص البحري، هذا بتطلعوا فيه عن طريق نفس التذكرة اليومية اللي حكيت لكم عليها بأول فيديو. هذا الخط اسمه 62، رقم 62 يعني بتلاقوه على المينا دائما. طول الخط تقريبا شي 8 محطات. طبعا في قاعدة تحتانية وفي وقفة فوق، بس هلا لأنه الطقس بارد شوي صعب الوقفة فوق، بس مضطر مشان التصوير. طبعا مجمد كتير، يعني كتير برد اليوم. ويوم الأحد في عنا سوق السمك كمان كتير مشهور بهامبورغ، بركي بكرة بعمل لكم منه زيارة، إنه بكرة الأحد بس بيفتح الصبح بكير. هلا بننطلق ونودع الغواصة اللي كنا فيها ومنطلقين باتجاه دار الأوبرا. اللي جاي على شمال أوروبا لأول مرة جهزوا حالكم دائما باللبس، دفوا حالكم، البسوا منيح، حطوا احتياط دائما الشمسية معكم. هذا هنجار بحري بتدخل فيه السفن مشان يتم صيانتها. طبعا ميناء هامبورغ يعتبر الثالث بأوروبا بعد ميناء روتردام وانتروي، هو الثالث بأوروبا، ويعتبر بوابة هامبورغ وبوابة ألمانيا بشكل عام على العالم. يعني مدينة هامبورغ حلوة زيارتها صيفا أو شتاء، يعني كل فصل له ميزاته وله شغلاته يعني. ومن هي السفينة مثل ما حكيت لكم، هي الجولة البحرية بتقدروا تطلوا فيها على كل مناظر المدينة الموجودة، يعني أحلى المناظر. دار الأوبرا الألف الهارموني هي جوهرة هي المدينة، كلف بناءها 870 مليون يورو. وهون بتوقفوا مشان تاخذوا التذاكر للي بيحب طبعا يطلع في فوق برندا بتطلع على كل المدينة من جميع أطراف دار الأوبرا. الدخول مجاني طبعا، بس وقفوا على شباك التذاكر وقولوا لهم بدنا نطلع فوق. دار الأوبرا بهامبورغ الإلفا هارموني هي واحدة من أشهر قاعات الحفلات الموسيقية بالعالم. تعد أيقونة هامبورغ، افتتحت عام 2017 بعد عدة سنوات من التأخير، وفيها أطول درج كهربائي منحني بأوروبا بطول 82 متر. تصميمها المعماري هو مزيج من هيكل قديم لمستودع مبني من الطوب الأحمر وبناء جديد ضافوله هيكل زجاجي شكله متموج ليعكس علاقة هالمدينة بالبحر. وصالتها الكبيرة بتوسع 2100 متفرج وبتحتوي على أعلى التقنيات الصوتية بالعالم، وفيها فندق فاخر ومطاعم ومقاهي. وكان بالبداية مخطط إنه تكلف 77 مليون يورو، بس هذا الرقم الغير منطقي أدى بالنتيجة لمشاكل بين المهندسين والمقاولين والسياسيين بالمدينة، ووصلت تكلفتها الإجمالية لحوالي 870 مليون يورو، وتعد أكبر فضيحة مالية بتاريخ ألمانيا. واليوم بيجيها الزوار من كل أنحاء العالم ليتفرجوا على إطلالتها على المدينة أو ليحضروا حفلات لأشهر الفرق الموسيقية، وتعد أغلى دار أوبرا تكلفة بالعالم. منطقة الهافن سيتي هي منطقة كانت للمستودعات بالماضي، بس اشتغلوا كتير على تطويرها بآخر 20 سنة، وتعد من أكبر المشاريع الحضرية بأوروبا كلها. فيها كتير من المطاعم، وهلأ قريبا رح يفتتحوا فيها بمول يعتبر الأضخم بهامبورغ اسمه الويستفيلد. ما أقدر أصور لكم إياه لأنه لساته بمرحلة الإنشاء، بس بعد شهر تقريبا من اليوم رح يفتحوه. فأي حدا بحب التسوق والشوبينج بيقدر يجي كمان بالمستقبل على هذا المول.
منطقة المستودعات أو مثل ما بسموها الألمان الشبايششتات، أكبر مناطق المستودعات كانت ببداية القرن التاسع عشر، المبنية من الطوب الأحمر، وهي جزء من تراث اليونسكو. بتتضمن 100 مبنى وبتمتد على 26 هكتار. اليوم فيها كتير من المتاحف والقهاوي والأماكن الحلوة زيارتها. كانت تستخدم بوقتها لتخزين البضاعة مثل القهوة والشاي والسجاد، وهالشي خلى هامبورغ ملتقى للتجارة العالمية. وهذا القصر اللي بيفصل قناتين الماء اسمه الفاسشلوس، قلعة الماء. طبعا كل المصورين من حول العالم بيجوا على النقطة ليصوروا، وخصوصا بالليل مع الإنارة. صباح الخير، اليوم الأحد والساعة 8 الصبح، ومثل ما وعدتكم هلا رايحين على سوق السمك من نفس المحطة اللي بلشنا فيها الحلقة اللاند سبوكن. هذا سوق السمك بهامبورغ. طبعا بالشتاء بيفتح من الساعة 7 الصبح ل9:30، وبالصيف بيفتح من 5 ل9:30. بيبيعوا كافة أشكال المنتجات المحلية فيه. هاي سوق السمك المبنى من جوا. طبعا ما فيه بيع جوا، البيع كله على البسطات برا يعني. جوا بس في حفلات موسيقية وبارات وهيك، فالناس بتجي بعد السهرة يوم السبت، وبتجي من الصبح يوم الأحد مشان تاكل تفطر. هاي عنا مثلا بسطات الخضرة، طبعا أسعارها أرخص من المدينة منيح. عنا بسطات الألبسة كمان موجودة، البضاعة الصناعة اليدوية كمان موجودة، السندويشات مختلف أشكالها، اللحوم البحرية واللحوم الباردة بشكل عام موجودة وكلها فريش. حتى في سندويشات مارتديلا وجبنة اللي بحب يفطر. Einmal Matthias Philipp. هذا حندوق فيش بوتشن ماتياس فيليه. هي واحدة من أكثر السندويشات المعروفة والمشهورة بهامبورغ، اسمه الماتياس فيليه. هي عبارة عن سمك ني مع بندورة وبصل وخيار. عادة بياكلوه على الفطور يعني. هذا الحندوق. طيبة. في كمان شرايح السلمون المدخن كتير طيبة. في محلات بتبيع كل أنواع السمك، الأخطبوط القريدس. في كتير من هدول السيارات البياعين بيكون معهم بضاعة مشكلة، بيحطوا أكياس فاضية وبيبلشوا يعبوا من الكراتين اللي معهم. طبعا الناس شايفة شو عم يعملوا، وبيقول مثلا بعد ما يعبي الكيس إنه هذا الكيس ب10 يورو وكذا، فاللي بيحب بيشتري وبياخد الكيس وبيمشي. سوق السمك مثل ما شفنا هو سوق شعبي، فيه كتير بسطات ببيعوا فيه منتجات كثيرة، أكل، لبس. بيجيله كتير زوار من المدينة يوم الأحد بما أنه يوم عطلة. افتتح هذا السوق عام 1703 وتدمر بنسبة كتير كبيرة بالحرب العالمية الثانية، رجعوا عادوا افتتاحه، واليوم هو واحد من أقدم الأسواق الموجودة بألمانيا. وهيك بتكون خلصت حلقتنا لليوم، بتمنى تكونوا استمتعتوا بهالفيديو. لا تنسوا تعملوا سبسكرايب للقناة واللايكات والتعليقات، وشيروا هالفيديو بين أصحابكم، واستنوني بالحلقة الجاية. سلام يا أصحاب.